وخوسيفينا بقيتي مصدعاني بشرى، جيبي لنا النواوي، جيبي لنا الشيران ديال الثليجه. هي هذيك كنت كنفكر السيمانة الجاية نمشي لهاله يا ابو هاله. هما دابا منوضين قرباله، قال لك ساده الطيارات وساده المطارات حيت باك شد تربح ضربت هاله يا هاله، كتنتقم من هذوك الزعر المبطبطين ديال امريكان هذوك. وراها قالت لهم انا غنتحداكم واللي في جهدكم ديروه، ورانا غنحيد لكم كاع هذوك المركزات وهذوك القواعد اللي عندكم في الدول العربية. هلا يا ابو هلا، باش عارفيني زغبيه وصقعت الايام. كم جيت اخويا تمايا ورا انا لله وانا اليه راجعون. صافي ما تبقاي تقولي لي لا النواوير ولا عبو العيدي ولا ياسر. سيري لو سيكاندورا تبسم يا دريال وهنيني باغا لي الخدمة. انا كنت غادا نمشي حتى لعيني المكان باش يتقام عليا الشغل رخيص. الساعة كنقلب على الموت بيديا وبرجليا، وانا اختي باقا خصني نعيش وباقا خصني نخدم على قاعدة جماهيرية، فهمتي؟ سيري الصحيبه قطعي الحس، تبقايش ديري ليا بوك شد تربح، راها مقربله راها نايضه. سيري وجدي العدس، الا كنتي غادا مسافرة هزي بعدا ولادك حتى سدوا الطيارات وسدوا بوك شد تربح. المهم ولادك في جنبك. ايوا هادشي اللي كاينه. الامور ما كتبشرش بالخير، راه بوك شد تربح راها دايرة مع دوك الزعر المبطبطين ومقربلينها في هلا يا ابو هاله. ايوا سيري اختي جمعي بعدا مراودك، حرحري بعدا الاكسبلور تي حرحري.